في الاول بس خلوني اوضح لكم حاجه مهمه عن المكان اللي انا قاعد فيه ده. الصور اللي على الحيطه هنا وهناك دي مجرد جزء من الديكور، هتلاقوا شخصيات منهم محبوبه وشخصيات تانية منبوذه. الرابط الوحيد بين كل دول ان دول كلهم شخصيات تاريخيه. فلو كنت مثلا بتكره هتلر او بتحب سوار الدهب، حبيت انت سيد قطب ولا كرهت جولدا مائير، انت حر، بس برضه هيفضلوا شخصيات تاريخيه. طب وانت عم عبد الله بتكلمنا عنهم ليه؟ ما تخلينا في الواقع اللي احنا عايشينه. الله يبارك لك. هدي لك مثال، انا لو جات لي الحاله دلوقتي ورحت جاي قايم مكسر الاستوديو ده، انا مش بس هاثر على ديكور الحلقه دي، لا ده وديكور الحلقات الجايه كمان، وده لحد ما اظبط شكل جديد اللي عمري ما هعرف اطلعه بنفس الشكل الحالي. اهي الشخصيات دي يا مؤمن اثرت في الواقع بتاعها، واثارها لسه موجوده وغيرت كمان في الواقع اللي احنا عايشينه النهارده. وانا بجيبها لك يعني مش من باب الحكاوي وخلاص، انا بجيبها لك يا مؤمن عشان الكوكب اللي احنا عايشين عليه ده عباره عن قصص وحكايات متكرره. البطل يحب البطله، يفرقوهم، يتجوزوا في اخر الفيلم، مفيش جديد. اعرف يا عمي وخد الحكمه عشان تعرف تتعامل مع الحاضر بتاعك وتعرف تقرا المستقبل، بدل ما تشوف مواقف جديده عليك ومش هتعرف تتصرف فيها ازاي. اما النهارده بقى من بين الحكايات دي فاحنا معانا حكايه جديده، تعالوا نمزمز فيها مع بعض ونعرف اثرت فينا ازاي. يلا بينا يلا بينا. بما اني عندي لحيه بقى وهتكلم عن ايران، فكتير مننا هيظن ان احنا هنتكلم عن السنه والشيعه والحركات دي وكده، بس لا يابا، احنا هناخد الموضوع من جانب تاني خالص. طبعا الكل سامع دلوقتي عن الخناقه اللي دايره بين امريكا من هنا وبين ايران من هنا، وشايفين كمان على الجانب الاخر السعوديه من هنا بتسخن والامارات كمان بتشجع. اديله يا امريكا، ما ترحميهمش يا ام الاماريت، عايزه فلوس خدي فلوس، عايزه بترول خدي بنزين سوبر، بس قهرنا العدو اللدود ده وحط عليه واحنا رقبتنا. عشان امريكا بقى معلم خدت الفلوس وقالت لهم متشكرين قوي والله يا محمد عبد السميع، وراحت خلعه يا معلم، ولا حرب ولا يحزن، وضاعت فلوسك يا صابر والله يعوض عليك. طب ايه الليله دي وصلت لكده ازاي؟ الحرب والجلبه اللي حاصله دي عشان سنه وشيعه، عشان نظام سياسي؟ طيب عشان ما تقول بقى عم عبد الله وتخلصنا. بص احنا مش هنرجع بعيد قوي، لحد بس الحرب العالميه الاولى سنه 1914. بريطانيا وقتها وهي بتقش الغنايم احتلت جزء كبير من ايران اللي كان اسمها وقتها بلاد فارس، وفضلت قاعده هناك 7 سنين لحد سنه 1921. بريطانيا بقى وهي طالعه من هناك سلمت بلاد فارس دي لواحد اسمه رضا بهلوي، زي ما سلمت بلادنا كده وهي طالعه برضو الناس ولاد حلال ومواليين ليها. عمك رضا ده كان اتاتورك كده في نفسه. بلاد فارس اللي طبعها وطبع اهلها التدين اتحولت مبدئيا كده سنه 1934 وبقى اسمها ايران، وده نسبه الى الاريين، وهي قبائل كده سلاله كانت موجوده من سنه 2000 قبل الميلاد. وبدا عمك بهلوي يصفي في كل مظاهر التدين هناك، وفضل الراجل قاعد بيحكم ايران 20 سنه لحد ما هتلر ظهر في المانيا، وبدا هتلر يخبط في الغرب يمين وشمال. فبمجرد بس ما عمك بهلوي ابدا تعاطفه بس مع هتلر كده في الكلام، فاتشال بمنديل ورق كده واتنفى بره ايران، والكلام ده كان سنه 1941. طب مين اللي استلم الحكم بعده يا عم عبد الله؟ ابنه محمد رضا بهلوي في 25 اغسطس من نفس السنه 1941. طب ما هم ادوا الحكم لابنه اهو يا عم عبد الله، امال هم رموه ازاي بس؟ يا عم اتقل جاي لك اهو في الكلام. محمد رضا بهلوي ده ما كانش اقل اجراما من ابوه، بس بالنسبه لبريطانيا وامريكا اللي اكتسحوا الحرب العالميه الثانيه، فده بقى المجرم بتاعنا احنا، يعني بيس يا خميس. عاوز قمع حريات خد قمع حريات، عاوز اعتقالات خد اعتقالات، وافتح ابواب المعتقلات براحتك يا زعيم، المهم تسيطر والمعارضه عندك ما يطلعلهاش نفس. طب وامريكا وبريطانيا هيستفيدوا ايه يا مولانا من وجع الراس ده؟ ايوه هي دي الاسئله بقى الدين. اقول لك أنا. ايران يا عمنا عايمه على بحر من دهب، ايران عندها رابع احتياطي بترول في العالم، وعندها تاني احتياطي غاز في العالم كله. يا رب بقى المعلومه تكون وصلت صح. بريطانيا وهي طالعه من ايران وقت اكتشاف البترول عملت شركه هناك الاختصار بتاعها APOC والشركه دي الظاهر بتاعها انها شراكه بين بريطانيا وايران لاستخراج البترول. بس لو جيت للحق فبريطانيا كانت حاطه شاليمو جوه ايران وعماله تشفط وتنهب في كل ثرواتها، وطبعا كان لازم حد تبعها يقعد يحملها الشاليمو ده. كانت الامور ماشيه تمام والشفاطه بتشفط وعمك محمد رضا بهلاوي قاعد بيحرس الشفاطه والامور ماشيه زي الفل، لحد ما جه الراجل الطيب ده محمد مصدق رئيس وزراء ايران، وراح عامل قرار بتأميم شركه النفط دي وخدها كلها لايران، وكان الكلام ده سنه 1953. ومش بس كده، ده كمان عزل الشاه بتاع ايران اللي هو محمد رضا بهلاوي. على فكره كلمه شاه دي معناها ملك، فلما نقول شاه ايران معناها ملك ايران. شاه ايران بقى لما اتزنق وحس ان الليله اتكشفت، خد مراته في طيارته الخاصه وهوب على العراق، ومن العراق على ايطاليا. خلاص بقى كده الحكم بقى مدني والثروه بقت للشعب والدنيا زبادي في الخلاط.
الله. وهم كام يوم بس يا مؤمن ويتعمل انقلاب من الجيش الايراني بقياده الجنرال فضل الله زاهدي، ويتقبض على عمك محمد مصدق ويترمي في السجن، ويرجع الشاه محمد رضا بهلوي ويكافئ الجنرال فضل الله بان هو يعينه مكان محمد مصدق رئيس وزراء الايران. ورجعت تاني بريطانيا تشفط في ثروات ايران، بس المره دي بالنص مع امريكا. طب وايه اللي دخل امريكا على الخط عم عبد الله؟ عشان الانقلاب اللي رجع الشاه تاني كان انقلاب امريكي من CIA يا معلم. انت متخيل؟ الجيوش دي هي سبب نكبتنا على مر العصور. اي نعم هي من ولادنا وبفلوسنا، بس مش لحمايه حدودنا والله، دي لحمايه مصالح الكبار اللي هناك. المهم ان عمك بهلوي رجع افظع من الاول. الراجل لغى الاحزاب ورجع امن الدوله وزيارات الفجر للمعارضين والمعتقلات اتملت. لا مش ده بس، هو الباكج ده دايما بيجي مع بعضه كده. مش قلت لكم فيلم وبيتكرر؟ المهم في وسط القمع والطحن ده يا معلم يظهر معارض شرس ضد الشاه في منطقه اسمها خومين في ايران، وطبعا هو روح الله ابن مصطفى الخميني المعروف باسم آية الله الخميني. لما بيطلع صوت وسط القهر والظلم لازم بيتسمع، وبيتحول كمان لبطل بسرعه البرق في نظر الناس، وبالذات الخميني كان عالم دين هناك ومعروف. بس يا فرحه ما تم، اتقبض عليه سنه 63 زي بقيه المعارضين واترمى في السجن سنه ونص. حصل مظاهرات طبعا وقتها والبلد حالها اتقلب بسبب اعتقاله، ولما طلع كمان حبت ريما ترجع لعادتها القديمه ويعارض الشاه من تاني، بس مع شعبيته الجارفه اللي كل يوم بتزيد دي، فكان القرار المره دي هو نفي الخميني خارج البلاد. واتنفى فعلا الخميني بره ايران في اواخر سنه 1964. قعد شويه في تركيا وشويه في العراق واخيرا استقر في فرنسا. وبعد 6 سنين بس وفي سنه 1970 تبدا المظاهرات في ايران تاخد شكل تاني، اضرابات بقى ومسيرات وعمليات نوعيه واقتحامات. طب استمر الفرم ده كتير يا مؤمن؟ 9 سنين بالتمام والكمال. ولك ان تتخيل انت بقى. ايوه ثوره قعدت 9 سنين مستمره وفي الاخر حققت كل اهداف. الكلام ده للناس اللي بتسخر من كلمه الثوره مستمره بعد 8 سنين في مصر، بس احنا اللي كنا فاهمين كلمه ثوره غلط. انما عمليا كده ما حصلش ثورات في العالم في التاريخ الحديث الا الثوره الايرانيه والثوره الفرنسيه، 2 بس عشان تبقى واخد بالك، اللي هم فعلا قلعوا جذور النظام القديم من على وش الارض وحطوا مكانها جذور تانية شعبيه من الثوره بعيدا عن توجيه النظام العالمي. انما اللي احنا عملناه في مصر ده مثلا كان اسمه العلمي انتفاضه شعبيه، مجرد انتفاضه شلنا فيها مبارك واتثابت كل جذوره معششه في كل اركان البلد، والنتيجه طبعا كلنا شايفين انتقام بكل غل وحقد من كل اللي هددوا عروشهم، سواء بقى اسلاميين يساريين مسيحيين، اي حد يقف في الطريق بيقشوه. ولك ان تتخيل ان احنا عندنا سجن طويل عريض في مصر اسمه ملحق المزرعه. السجن ده كان فيه 10 مساجين بس، وكان منهم الدكتور مرسي عليه رحمه الله، ودلوقتي بقوا 9 معتقلين بس، منهم الدكتور محمد بديع والشيخ حازم صلاح والدكتور باسم عوده والدكتور سعد الكتاتني و5 تانيين غيرهم. سجن بكامل قوته وحراسته ل9 تنفار بس، محطوط كل واحد من ال9 في حجز انفرادي وممنوع من الزياره ومتحاصرين حصار السنين. وراجع على السوشيال ميديا هاشتاج سجن ملحق المزرعه وانت هتشوف العجب من الغل اللي في قلوب المجرمين دول. المهم ان عمك بهلوي مع نجاح الثوره الايرانيه في يناير سنه 1979 خلع بطيارته من هناك هو ومراته، ورجع آية الله الخميني من فرنسا محمولا على الاعناق. وطياره بهلوي يا معلم طلعت على المجال الجوي الاوروبي. الو معكم بهلوي، بهلوي معكم، حول نطلب الاذن بالهبوط. يا اوروبا يا ناس يا هو، اوروبا كلها يا مؤمن رفضت استقبال البهلوي. امال راح فين يا عم عبد الله؟ لا انا عاوزك انت بقى تتخيل مين اللي قبل يستضيفه وفتح له المجال الجوي بتاعه. ايه يا شباب مين هنا هياخد عم بهلوي المجرم؟ مين؟ مصر ام الدنيا يا جدعان. واستقبلوا السادات استقبال الفاتحين بمراسم استقبال الرؤساء. تعب عمك بهلوي بعدها بكام شهر وطلع على امريكا عشان بيتعالج من سرطان الغدد الليمفاويه. الثوار بقى لسه هناك في الشارع ولسه عاوزين ينتقموا من بهلوي. راحوا طالعين يا مؤمن على السفاره الامريكيه يوم 25 اكتوبر سنه 1979 واخدوا من هناك 52 رهينه امريكي وقالوا لامريكا هاتي اللي عندك وخدي اللي عندك. طب الثوار هناك في ايران ما عملوش كده وهو في مصر ليه واقتحموا السفاره المصريه واخدوا من هناك رهاين؟ لان الرد المصري هيكون بكل بساطه بلهم واشربوا ميتهم، عندنا منهم كتير. وحوار الرهاين ده يا مؤمن كان اول صدام حقيقي بين امريكا وبين نظام شعبي هي مش بتديره ولا ليها اي اراده في تكوينه. وبعد 6 شهور يا مؤمن وتحديدا يوم 24 ابريل سنه 1980 امريكا بعتت قوه عسكريه ب3 طيارات هليكوبتر لتحرير الرهاين من قلب ايران. اوبا دخلنا في الاكشن بقى، والنتيجه كانت يا مؤمن تدمير هليكوبترتين بص هما هليكوبتر وهليكوبتر اتدمروا 2. والنتيجه الثانيه برضو ان امريكا طردت بهلوي غصب عنها وما اتحررتش الرهاين الامريكيه الا باتفاق بين ايران وامريكا. الكلام ده كان في الجزائر سنه 1980. وايران تحولت من الملكيه الى الجمهوريه الاسلاميه وثورتها كمان بقى اسمها الثوره
الثورة الإسلامية. بص احنا مش هنقف النهاردة عند القمع اللي بيمارسه النظام الإيراني ضد قطاع كبير من شعبه، لأن ده صراحة عاوز حلقة لوحده وهو فعلا موضوع منفصل. ده بجانب برضه ان لبيته من ازاز ما يحدفش الناس بالطول، وكمان اجرامهم يبص الاجرام انظمتنا ويقول له يخرب بيت شيطانك ده انت جاحد يا جدع. اما النظرية بقى اللي بتقول ان الخناقة اللي بين امريكا وبين ايران دي اشتغالة وتمثيلية عشان يستنزفوا ثروات الخليج، اللي هو بالعربي كده الحق ايران يا ولا خد يا معلم، ايران جايه اهي يا عيال خد يا زميلي. نظريه تحترم ماشي وعلى العينين والراس، بس النظريه الاقوى من وجهه نظري ان ايران ند وعدو حقيقي لامريكا. ولو وقت الحلقه اطول كنت حكيت لكم حاجات تأيد موقفي اكتر، وابقى راجع ورايا كده ان امريكا وقعت لايران طياره سنه 1988، زائد ان امريكا كمان فرض حصار اقتصادي على ايران بقاله سنين. مفيش تمثيليات في البيزنس يا زعيم ماشي. يموت الخميني بقى اللي هو المرشد بتاع الثوره الايرانيه سنه 1989، ويجي المرشد الحالي اللي هو آية الله علي خامنئي اللي هو مشي بنفس سياساته وعلى نفس خطواته. وبالنسبه لحرب العراق فمش هتفيدنا في حاجه في الحلقه دي، فهنخليها برضو الوقت تاني. اما بقى سواء ايران كانت شريك في تمثيليه علينا ولا كانت عدو فعلا حقيقي لامريكا، فاحنا بعيد عنك حالتنا صعبه وخيبتنا تقيله، لا حصلنا شريك ولا حصلنا حتى ند راس براس. احنا معانا شويه حكام زي الفل قاعدين بينا في مدرجات المتفرجين، واللي رايح واللي جاي عمال يلطش فينا. فالحق يتقال بقى باللي لينا واللي علينا. اولا والاهم ان النظام الايراني اجرم في حق السوريين والثوره السوريه، وارتكب هناك مذابح ومجازر جماعيه بالحرس الثوري الايراني بتاعه، اللي اسال الله عز وجل ان هو ينتقم منه. بس برضو خلينا نقول بكل صراحه ان النظام الايراني عدو صريح وواضح وجلي للكيان الصهيوني، وقفل سفاره الكيان الصهيوني في طهران من اول يوم في نجاح الثوره وما اعترفش بيه كدوله لحد النهارده، في عز ما انظمتنا بتبات هناك في احضان الصهاينه. وعلى فكره نتنياهو امبارح كان في السفاره المصريه بيحتفل مع المصريين هناك باليوم الوطني، عشان تبقى عارف. بس النظام الايراني بيصنع دبابات وطيارات وصواريخ وبيخصب يورانيوم كمان عشان يعمل بيه نووي، واحنا بنستنى الكونجرس الامريكي يسمح لنا ناخد قطع غيار المعدات اللي هي اصلا معظمها جايه لنا في المعونه. النظام الايراني بيغير رئيس كل 4 سنين، وبحد اقصى مدتين رئاسيتين بس ما لهمش تالت، واقصى رقم جابوا رئيس هناك من يوم ما بقت جمهوريه كان 62%. واحنا بقى حكامنا ابد الابدين وكيد المعتدين وشاش بالبتادين. النظام الايراني بيذل امريكا اللي بيذلوا شعوبهم عندنا. النظام الايراني عارف كويس قوي ان امريكا هتحسبها 1000 مره قبل ما تخش معاه في حرب، لانها عارفه انها هتقلب المنطقه كلها واحتمال كبير تعمل حرب عالميه ثالثه. ايران يا حبيبي عندها ضوافر حقيقيه وبتخربش، وكلها اسابيع وهتلاقيهم قاعدين مع الامريكان والوش في الوش وبيمضوا اتفاق جديد، ولا عزاء بقى لفلوس عيال زايد ومليارات ال سعود. انت عاوز تقول ايه يا عم عبد الله؟ انت جاي تلمع ايران يعني؟ والله حضرتك اللي بتعمله ايران ده هو الطبيعي والعادي واللي كنا بنعمله زمان وهو اللي المفروض يكون. انا مش بلمعها خالص والله حضرتك، احنا اللي مصديين وشايفين ان دي لمعه. اسمع ترامب وهو بيتكلم عن سلمان ال سعود، واسمع نبره صوته لما يجيب سيره ايران وانت هتعرف الذل شكله ايه. اتفرج على السيسي وهو محني بظهره كده قدام ترامب وبيقول له فخامتك وحضرتك، وشوف تويتات ظريف وزير خارجيه ايران وهو بيمسح بترامب البلاط بتاع تويتر. ايران عدو واضح لدينك ومعتقدك، اوكي ماشي، اتعلم انت بقى منهم وصحح نقاط ضعفك، او حتى تحالف معاها يا عم. هتحالف مع ايران ازاي يا جدع؟ دول شيعة. ايوه اظهر بقى يا عم عبد الله على حقيقتك. طب خد تعالى خد بس ما تخافش. انت متحالف مع امريكا ليه؟ على اساس ان هم مالكيه يعني ولا شافعيه؟ شوف انا على المستوى الشخصي استفدت من حكايه ايران دي ان الامل لسه موجود والحق بيرجع طالما في ناس قاعده لسه بتنادي. الخميني فضل مثبت الناس في شوارع ايران بشرايط الكاسيت اللي كان بتتهرب من على حدود العراق 9 سنين يا مؤمن، بالخطب الحماسيه والكلمه الجريئه اللي طردت اليأس وخلت الامل معشش في نفوس الناس لحد ما جت اللحظه. عرفت يعني ايه ثوره لا تبقي ولا تذر؟ مش مجرد انتفاضه هشه تعمل هجمه مرتده. عارف انت لما يكون في باب مقفول وانت بترجع لورا جامد وتخش فيه عشان تكسره؟ اهي الدخله دي بقى ما كانتش بكامل قوتك وتقدر فعلا تكسره، فهيكسرك هو والصدمه هتفتت عظامك. فيا اما تقعد ساكت وتسيبه مقفول يا ابن الناس، يا اما تضرب، بس لما تضرب تبقى ضربه واحده وبكل ما اوتيت من قوه. وافتكر دايما ان اذا ضربت فاوجع فان العاقبه واحده. والله بس كده يا مؤمن. السلام عليكم. عسكروا نيمون اليوم بحاله، سهرونا الليل بطوله، قلبوا حال الدنيا يابا واللي معدول يقلبوا له. عسكري التبس كليتا مسخرونا ومسخروا له، عسكرينا مسكينوا له عسكرونا وعسكروا له. نيمون اليوم بحاله، سهرونا الليل بطوله، قلبوا حال الدنيا يابا واللي معدول يقلبوا له. عسكري التبس كليتا مسخرونا ومسخروا له.